كل شيء حسب ما فهمت انه هاد جان بيك واحد مغرور وشايف حاله كثير كمان، لك اساسا واحد مثله ما بينفع يكون مدير، وقت يمل بيتسلى باللي حواليه، واذا ضاق خلقه ممكن يتسلى بحاله، وبعدين بيجي بيقول عندي موظفين خليني اعمل مدير عليهم. هدول العالم ما بيحسوا بالتعب بنوم. انا جوعانة، انتم مو جوعانين؟ إذا مو جوعانين قولوا لا. المهم أنا شو كنت عم أحكي؟ مين هاد؟ جان مين؟ أنا ما بعرفه، مثلا هو مدير هون؟ إيه ما شفته بالمرة، أنا موظفة بالشركة، صح بقسم الخدمات بس بضل اسمي موظفة، بالنتيجة كلنا بشر وما في فرق بيناتنا أبدا. وراكي. عم تمزح هو وراي هلا؟ ايه طبعا فهمت.